حكاية الملخص عن سوناي اللي بتكون أنثى نادرة جدا وبتكون بتدور على السر طول العمر وبتتنقل ل5000 سنة عبر الزمن لقدام، والعالم ده كأنها عايشة جوه عالم وحوش، عالم بري الرجالة بتتحول فيه لوحوش، وده اللي هنعرفه مع القائد العسكري منغ اللي هنا بيكون عنده حالة هيجان بسبب الرغبة الجنسية واللي هو هيتحول لوحش، فبيفرضوا عليه حظر تجول عشان مش يقدر يأذي حد، لكن بيكون مطلوب لأنثى والأنثى دي تكون نادرة جدا عشان تقدر تخلصه من الحاجة دي، وهي اللي بتكون بطلتنا سوناي اللي بتكون منقولة للعالم ده جديد، وبتلاقي حقن كتير جنب القائد، ووظيفة الحقن دي اللي هي تهدي الرغبة الجنسية اللي عنده، لكن بيسحر بجمال الأنثى، رغم كده بتجيله حالة هيجان جامدة جدا وبتحول فيها خلاص لوحش، وبيكون عاوز يقرب منها، لكن هنا بيتكسف من منظره والقرون اللي طالعاله، لكن هي بتشده وبتقوله ان هم حلوين جدا، لكن بيكون مكسوف وبتفضل تقرب منه، وحالة الهيجان بتزيد عنده اكتر، والحالة اللي عنده بتكون اسمها الشبك، واللي هي خلاص هتزيد عنده ومحدش هيقدر يسيطر عليه، لكن هي بتقدر تسيطر عليه، وبتيجي خبطة كده على التوتة، وبعد كده الحالة بتهدى كده وببقى كويس تمام، وبستغرب جدا من اللي هي ازاي قدرت تعمل كده، لان من النادر جدا ان انثى تقدر تسيطر على واحد في حالة الهيجان دي، فبيختبروها كده في كام اختبار وبيعرفوا اللي هي الانثى 4C، و4C دي يعني انثى نادرة جدا جدا، ومش بيصدق نفسه وبيركع تحت رجليها وبيطلب منها اللي هي تفضل على طول معاه ونروح للشخص التاني اللي هو ليسون، وبيجيله اشارة ان في انثى 4C. ونرجع تاني للقائد اللي بتجيب الطعام لسوناي، وبتفرح جدا لما بتعرف من الجهاز ان الانبولة الواحدة من الطعام ده يكفيها لمدة سنة، فبتفرح جدا وبتفتكر ان الطعام ده هو سر طول العمر، لكن بتلاقي طعم وحش جدا مش بتقدر تكمله، والقائد هنا مساعده بيجي يعرفه ان في حالة فوضان في المدينة ولازم يمشي فورا، فبيعتذر منها بيقول لها دقايق كده وهرجع لك يا قلبي، فهنا قلبي بتقرر اللي هي تروح تدور على السر بنفسها، وبتتنقل كده اللي هنا للحرباية بتاعتنا اللي بتلاقيها بتطبخ شكشوكة بيض او بيض بطماطم، الاكلة دي بتكون مفضلة جدا عند سوناي، بتكون عارفاها هي ازاي بتتعمل وعارفة اصولها، لان هي تعتبر جاية من العصر القديم، ويعتبر الاكلة دي في العصر الجديد ده بتكون اكلة تراثية قديمة، وبتكون الاكل فيه من النوادر جدا، والبنت دي بتكون من فئة C، وبتكون من البنات النوادر جدا، ومعاها الكتاب المكتوب فيه الوصفات الاكلات القديمة، لكن سوناي هنا بتتحداها وبتقولها ان هي هتعمل الاكلة دي بالطريقة القديمة الاصلية، واول ما بيخلصوا هنا الرجالة اللي واقفة كلهم بيروحوا يدوقوا من طبق العقرب الاول، وبيفضلوا بقى يشكروا فيه ومش عارفة ايه، واول ما بيروحوا يدوقوا من عند سوناي بيجوا تفينه، لكن هما بيكونوا اصلا مفكرين ان سوناي دي ولد، وبيفضلوا يتنمروا عليه ويشتموا فيه، لعند لما بيجي كده واحد كده زي الملاك طائر، وبيكون اسمه اوروبي واسمه النجم الشيف، وبيكون شيف كبير جدا، وهنا بيروح يدوق الاطباق وبيدوق طبق العقربة وبيقول اللي هو كويس، لكن لما بيروح يدوق طبق سوناي بيعجبه جدا، وبيقول ان الطعم ده هو الطعم الاصلي القديم، وبيركع كده تحت رجليها، فالعقربة هنا بتضايق جدا من الوضع ده، فبتكلم رجالة ليسون وبتطلب منهم اللي هم يخبروه اللي هو لازم يجيلها فورا، وسوناي بتاخد شعرتين من الشيف عشان تختبرهم وتعرف سر طول العمر، وهو بيكون بيعملها على اساس ان هي ولد، وبطلب كمان من الحربية اللي هي تعتذر فبترفض، فبيغصب عليها اللي هي تعتذر منها. رجالة ليسون وليسون نفسه مش ينسون، يعني ركزوا معايا ربنا يخليكم، بيكونوا وصلوا، وبتجري عليه وبتقوله ان الذكور دول يتنمروا عليا وانا عاوزاك تخلص عليهم فورا وانا هبقى ليك، لكن سوناي هنا بتقول لها اللي انت اصلا بتخدعيهم وان الاكله بتاعتك مش هي الاصليه، والشيف بيشهد بشهاده الطعام، فليسون بيقول انا بدور دلوقتي على انسه 4C وبيضربها، وبتقوله انت ناسي انا الانسه اس وانا اللي نادره، فبيقول لها ان في واحده دلوقتي على الكوكب وهي أنثى نادرة جدا 4C، فبتتضايق جدا من الكلام ده وبتقول ان الكلام ده كذب، لكن ليسون هنا بيمسكها ويخنقها وبقول لها انا عايز اخلص منك بقى لان انا زهقت، وليسون بيقول انا شامم ريحة نادرة جدا وهي دي للأنثى النادرة وانا لازم هلاقيها، فالسويرة اللي مع سوناي بتديها اشارة وبتيجي بدها تمشي لكن بينادي عليها، فالحرباية بتديله حقنة، والحقنة دي بتخلي الوحش اللي جواه يظهر، وبيكون عبارة عن تعبان ضخم جدا، والمفروض اللي أنثى النادرة هي
هي اللي تلمسه. فالحرباية بتروح عشان تلمسه لان هي من النساء النوادر، لكن بيرفضها وبيأذيها والكل بيهرب. وسوني هي اللي بتقدر تسيطر عليه، والشيف كان بيمنعها عشان خايف عليها، لكن هي بتروح بيكون هادي جدا وبيخليها تلمسه وبيرجع زي ما كان. وبعد كده بيكتشفوا ان هي انثى وان هي الانثى النادرة، والكل بيرجع تحت رجليها وبيقدموا لها ممتلكات كتير جدا عشان توافق عليهم. لكن هنا الحربية بتكون عاوزة تقتلها وتخلص عليها، وليسون هو اللي بينقذها وكمان بيخلصنا منها وبيقتلها، وهنا بياخدها معاه وبيكون عاوزها جنبه ويكون هو الوصي عليها وهو اللي يمتلكها. لكن هي بترفض، بتقول انا ما بحبش حد يتحكم فيا، انا ما خليتش اهلي يتحكموا فيا عشان انت تتحكم فيا. فبقول لها انت هنا تحت وصيتي مش هتقدري تروحي في حته، واللي انا ممكن اخلص عليكي، لكن انا محتاج لك وعاوزك على طول تفضلي جنبي. وبكون عاوز يقرب منها وبعرفها ان في ابو تحت الارض ممكن يحطها فيه لو هي مش سمعت كلامه، لكن اول ما بيقرب منها بتيجي عضاه وكمان مدياله حقنه بتخليه يفقد الوعي. وبتنزل هي في الابو اللي تحت الارض، والسويره بتديها اشاره ان هي في خطر. ونلاقي شاب اسمه تراب وبيكون محجوز في الابو ده بقاله فتره، وكمان نازلين ضرب فيه وبيعذبوه. وهنا بطلتنا بتيجي وبتوقفهم من عن اللي هم بيعملوه، ولما بيروحوا عندها ويسالوها انت مين اصلا ودخلتي هنا ازاي، فبتقول لهم انا الانثى النادره 4C. فهنا بيقلوا ادبهم عليها، فشكلنا كده مش هنسلك سوا، فبتقوم كده بحركات كده فظيعه، اكشن بقى وقتلين كده وتخلص عليهم. دي بنتنا قوية برضو مش اي كلام. وبعد كده هنا الشاب الامور ده يطلع له القرون بتاعته، فبتقول له واو ايه ده القرون الحلوة دي، وبتديله حباية عشان يتخلص من اللي هو فيه. لكن الوحوش هنا بتتغلب عليهم وبيرجعوا يصحوا تاني، وبتكونش عارفة هتعمل ايه وازاي تسيطر عليهم. لكن ليسون بيفوق وبيجي في الوقت المناسب وينقذها منهم، فبتقول له شكرا. وبتيجي ماشية كده، فبقولها انت رايحة فين، انت ناسية اللي انا انقذت حياتك دلوقتي. فبتقول له ما احنا كده خلصانين، انت مرة وانا مرة، خلاص خلصت الحكاية. فبيجي ضاربها كده ويفقدها الوعي، ويجي شايلها ويطلب من رجالته اللي هم يحبسوه تاني القطوط ده، ونرجع تاني للسيد القائد اللي بيكون زعلان جدا اللي هو رجع ومش لاقي سوناي وازاي هي مشيت وسابته. وليسون برضو بيفضل يحاول معاها وعاوز يقرب منها، بيكون كمان رابطها مكلبشها الواطي. بقولك ايه، انتي حلوه المره دي مش هتقدري تهربي مني، ما تخليكي معايا بقى. زي ما انا قلتلك محدش يقدر يغصبني على حاجه انا مش عاوزاها، وهمشي من هنا يعني همشي. ده في المشمش بقى. طب شوفي كده يا تراب، ايه رايك في الواد الصغنطوط ده؟ انت زي مش سبته اللي هو يمشي، لازم تسيبه يمشي. طب خلاص سيبه يمشي وانا هفضل معاك عادي يعني. فبيوافق وبيطلب من رجالته اللي هم يسيبوه، وكمان بيفك الكلبشات وهي بتطلب منه اللي هو يديها قطعتين من قشر التعبان، لان هي مفكره ان ده فيه سر طول العمر. وبيوافق وبيديها قطعتين، وبيكون بيتألم وتقوله انت بتتألم يا بيبي. بس السويرة بتديها اشاره وبتعرفها ان النسبه ضعيفه جدا وهي 5%، واول ما بيجي يقرب منها رجالته بينادوا عليه. فبتكون تعبانه كده ومرهقه البنت، وتروح تنام تلاقي تراب كده جاي جنبها وبتيجي ماسكاه. انت مين يالا، انت جاي تخلص عليا ولا ايه؟ انا هقتلك. او هو انت يا بيبي انت صغنطوط كده ليه، انت لسه في بدايه عمرك، هو انت بلغت؟ فبيفضل باصص ليها ومتنح، والرغبه بتزيد في جسمه وبيجري بعد كده عشان ياخد الحقنه. لكن هنا بتقوله ان الحقنه دي مش اصليه، فبقول لها خلاص انقذيني انتي، خليني اقضي وقت معاكي. لكن هي بترفض لان هو صغير، وبنتنا وسحرها بتطلع له دواء كده. لكن ابننا مش بيستنى، شرس بقى وبيهجم عليها، لكن ولا عيب انا طنط. وبتديله كده منيم، وبعد كده بتطلب من السويرة اللي هي تساعدها، فبتديها دواء، والدواء ده بيكون عبارة عن حقنة، والحقنة دي المفروض اللي هي تمسح ذاكرته بالكامل عشان يقدر يتخلص من اللي هو فيه. لكن هنا اول ما بيفوق بقى ويشرب كده المية، فنكتشف ان الذاكرة بتاعته مش اتمسحت بالكامل، لكن القطتين بتاعته مشيوا خلاص. فبتقول له يا سغنتيتي انت لازم تهرب، فبقول لها وانا جايه انقذك معايا يا طنطي ونهرب سوا. فبتقول له يا منيل هو انت كنت نقصت نفسك لما تنقذني؟ لكن هنا ليسون بيجي انت بتعملي ايه، وفجأة نلاقي الأنوب استخبى وديله طلع خلاص، ده كده مش اتمسحت كلها. وبعد كده بيجي يقرب منها، بقول لها هو انت هتمنعيني تاني ولا ايه؟ لكن اول ما ببص كده بتيجي نكزة الموقف وتقرب منه وبتقول له بقول لك ايه، انا تعبانه النهارده وانت اكيد تعبان، ما تيجي ننام سوا كده ونصحى الصبح نعمل اللي احنا عاوزينه. فبتستنى اول ما بينام وبتقوم كده عشان تهرب، فبتلاقي ترابي مستنيها، يلا يا طنط عشان نهرب سوا، يلا يا بيبي. وليسون يجي لكن يلاقيهم خلاص هربوا في الطياره الفضائيه بتاعتك يا ليسون.
عندكش حبة ينسوا، وبيكونوا متجهين ناحية كوكب، والكوكب ده بيكون اللي حاكمه دوكو، والأجهزة بتديهم إشارة هو ورجالته إن في طيارة فضائية متجهة نحوه، وبيصنفوهم بإنهم مجرمين، وبيبعت رجالته عشان يعرفوا مين دول ومين اللي بعتهم. لكن هنا ترابو بنعرف إن هو بيكون دوكو ده عمه، لكن مش بيصدقوا الكلام ده، بيقولوا لهم إن دوكو نفسه هو صنفكم مجرمين وإحنا هنقتلكم. لكن سوناي بيكون بتتعامل معاهم كأنها راجل، وسوناي بتقول لهم اللي إحنا جايين ندور على الأنثى 4C، وبتقول لهم دي الميدالية بتاعة الفئة ال4C للأنثى النادرة، واللي إحنا جايين ندور عليها، وإن إحنا في مهمة مش جايين نأذيكوا على الكوكب خالص. ودوكو بيجي وبيتعاون معاها، لكن أول ما بيسلم عليها بيحس بحاجة غريبة جدا ورغبة شديدة. فسوناي بتلاحظ عليه، بتقول له هو أنت بتتعجب بالرجالة ولا إيه الأيام دي في الشيخوخة؟ وهنا تراب بيديله الجواب، وبيعرف إن هو ابن أخوه، وبتقدر تقنع دوكو إن هي هتاخد من كل شخص عينة دم عشان تحللها، وبيكون هدفها الأساسي اللي هي تعرف فين سر طول العمر، وبتاخد منه عينة الدم، وكمان بيكون قريبة منه جدا، وبتاخد منه بصيلة من الشعر، وهو بحس بحاجة غريبة جدا ورغبة شديدة اتجاهها. وبعد كده التحقيقات بتثبت ان في فئة الانثى سي هربانة، وان هو مطلوب القبض عليها. وبعد كده بتحلل العينات وبتعرف ان النسبة فيهم ضعيفة جدا، فبتفكر كده اللي هي تمسك ايده وتعضها، وهنا اول ما بتعضها والدم بينزل بتيجي لحساه، لكن هنا بتلاقي ان الفئة عليت، فبتعرف ان اثناء الرغبة للرجل وان هي بتكون قريبة منه، فبتعرف ان الدم بيكون النسبة بتاعته عالية جدا، وبكده تكون عرفت السر. وكل ما الراجل يكون مرغوب بيها اكتر كل ما النسبة تكون اعلى، ودوقه بيكون متوتر من ناحية سوناي كراجل يعني، وان هو راجل مش تمام. ولما بيعرف من رجالته ان غرفة ابن اخوه جنب الراجل اللي مش تمام ده، ولا انا يا جماعه اللي فيه حاجه غلط؟ ممكن الشيخوخه هي اللي بتعمل معايا كده؟ وسوناي هنا بتكون قاعده وقلقانه، واللي سويرة بتفكرها ان وقتها خلاص قرب ولازم تاخد الجرعه، وهي النسبه بتاعتها عاليه و100%. فهنا اول ما بتلاقي جاب بخبط وتفتح كده لتراب، بتعرف ان دوقه واقف بره كده وبيصنط عليها، لكن بتيجي شده تراب وتقرب منه وتحاول تغريه بكل اشد الطرق، وكل ما بتغريه اكتر النسبه بتعلى اكتر واكتر. لكن هنا تراب بيقول لها انا شامم ريحه دم، فبتقول له الدم، وبتقوم كده بتلاقي تاتاتا في التراب. اول ما بيشوف الدم بيقول لها انت عيانه، فبتقول له لا ده عادي، دي عاده شهريه بتيجي لاي بنت، بس اوعى تعرف حد عشان ما حدش يعرف ان انا بنت. وبعد كده بنلاقي دوقه كان واقف كده بيتصمت بعد ما ابن اخوه طلع، وبيشوفها وهي بتغير وبيعرف ان هي بنوته، فبيعتذر منها على الموقف وبقول لها انا هبعت ليكي هدوم دلوقتي. وبعد كده بيكون قاعد في اوضته وهي بتيجي له وهي لابسه القميص بس، فبتقول له انت نسيت تبعت لي البنطلون، فبقول لها طب روح وانا هشتريهولك. فبتقرب منه وبتعرفه ان في عصابه كانت خطفاها هي وابن اخوه، وان هم هربوا، وبتحاول تغريه والنسبه بتعلى اكتر واكتر. واول ما بتقرب عشان تاخد منه نسبه الدم وتعضه، فهو بيبعدها عنه، وبتطلب منه اللي هو ما يعرفش حد على الكوكب عشان يعني مش يستغلوها لان هي انثى وكده يعني. وبيطلع فورا من الغرفه وبيلاقي تراب جاي وجايب الدواء لسوناي، وبيسال عمه هو ليه مجروح كده في صدره، فبيقول له مفيش، دي قطه بس جرحتني، وبياخد منه الدواء. وبعد كده سوناي بتاخد من الدم اللي في ضوافرها، واللي سويرة بتعرفها ان النسبه دي قليله لان هي مش وصلت 100%. وهنا بتتضايق جدا من المواقف اللي هي بتتحط فيها، ودقه بيكون جايب لها دواء لكن بتكون نايمه وبتكون عماله تتكلم، وبتكون خايفه من ليسون اللي هو يلاقيها، فبيعرف ان هو ليه خصم وعدو. والقائد خلاص بيكون عارف مكان سوناي وقرر اللي هو يروح يجيبها، واللي هي لازم تفضل معاه. وليسون كمان بيكون عارف مكانها وقرر كمان اللي هو يروح يجيبها. وهنا سوناي بتكون عرفت من لسويرة ان ليسون عارف خلاص مكانها وان هي في خطر، وبتقول لتراب اللي هم لازم يهربوا. بتلاقي الانذارات شغاله، وهنا بتعرف الانثى سي لازم تعرف اللي بيحصل، وبتعرف مكان دوكو وبتشوف كل اللي بيحصل. ودوكو بيطلب من رجالته انهم يخلوا بالهم من سوناي وتراب، لكن ليسون بيظهر وبيتحدى دوكو اللي هو هياخد سوناي معاه، وسوناي بتظهر معاهم، وهنا بيكون شبه حرب ما بينهم عشان سوناي. وليسون بيكون رايح لسوناي لكن تراب بيجي ويدافع عنها، وليسون بيخنقه كده وبيكون عاوز يقتله، فسوناي بتطلب من ليسون اللي هو يسيبه وهي هتروح معاه، لكن تراب بيرفض. فهنا بيتحدى تراب واللي هو هيقتله ويخلص عليه. وبعد كده فجأة بنلاقي في إشارة في السويرة، وبنلاقي القائد خلاص لأرض المعركة، وهنا بيقدر يضرب ليسون ويدافع عنهم وينزل ضرب فيهم. ونلاقي هنا ليسون بيتحول للوحش اللي جواه، وبيفضلوا يضربوا فيه بالنار لعند لما ليسون بيرجع تاني لطبيعته، لكن جسمه بيكون تعبان. والقائد بيشيل سوناي، وفجأة كده نلاقيهم كلهم تحت خدمة
سوني ومستنينها كده تقشر كده بصباعها، والكل بيكون مستنيها اللي هي توافق عليه واللي هي تكون معاه لمدة ليلة واحدة بس. وهنا بيقدموا لها كده صينية كل يوم والتاني عشان تختار اسم، والمرة دي بتختار ليسون، لكن بترجع تاني في كلامها وبتطلب منه اللي هو ينزلها وبتروح للقائد وبتختاره، والكل بيتضايق جدا وليسون بالذات لان هي اختارته قبل كده. وبعد كده بيجي واخدها وجاري على طول على الغرفة، وبيفضلوا هما متغاظين وياخدوا في حقن عشان يصبروا نفسهم، وبيفضلوا عايشين في مقالب زي الحاج متولي ونسوانه. وبكده نكون خلصنا ملخصنا. اتمنى اللي هو يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش في لايك وكومنت، ولو انتوا اول مرة تزوروني في قناتي يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. مع السلامة.